بابا حبيبي، ايه. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله. عاد حلقك بيوجعك؟ ايه. هات شوفك عمك توفيق المعمري. توفيق المعمري بارك الله فيه قال لي والله ما تجلس فرح مريضة وانا موجود. تمام، فجاب لك عسل. جاب لك عسل. ايش هذا العسل؟ هذا عسل قال لي صاد سدر. هذا قال لي لك انت. هذا قال لي لك انت. اشوف الثاني ايش اسمه. هذا ايش اسمه؟ تابع. اوه هذا كله بتعطسي. انا اخذ لك يا بابا هذا الحين. وهذا ايش قال لي؟ هذا قال لي اسمه فرز حبوب لقاح. وهو هذا فرز حبوب اللقاح. تعال نكرش هذا. وراح ان شاء الله ما تكونش مريضة ان شاء الله. تعال يا عبد الله يحيى، افتح العسل يا بابا. افتح العسل. افتح العسل هذا يا بابا. انا منو؟ بابا. انتي بابا ولا انتي فرة؟ انا بابا ده. حبيبي انتي قلبي انتي. انا اقول لك بابا وانا اقول لك انا بابا. انا عبد الله يحيى ما يعرفش يفتح العسل. امسكني يا عبد الله يحيى. لا تغطيش علي. بعد وخر لسانه. وشاورني. روحتي. هذا خلطنا لك الليمون. خلطنا لك الليمون مع العسل. تمام. هذا مضاد حيوي وافي وكامل. يلا بابا لحظة. يلا قولي بسم الله واشربي الليمون مع العسل. الله كيف طعمه؟ عالي. اشربي يا بابا اشربي. حتى غسان بيكحكح. هنفعل له من هذا والكل. ايوه شكرا للصديق العزيز. الصديق العزيز توفيق صالح المعمري، المركز الدولي للعسل يا بني. أهم مضاد حيوي بدل الإبر. قد ضربت لها إبر لما قلت يا دانا. الحمد لله. الله يشفيك يا بابتي. تمام. قولوا باي باي. باي باي. مع السلامة. تفضلوا. السلامة.